بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه الطاهرين. تلاميذ المستوى الخامس، أهلا وسهلا بكم في حصة جديدة من حصص التعلم عن بعد. هذه الحصة سنخصصها لدرس إنذار الرسول صلى الله عليه وسلم عشيرته، وهذا الدرس يندرج ضمن مكون الاقتداء. وقبل أن نسلط الضوء على أهم مكونات هذا الدرس، لا بأس أن نشير إلى وضعية للانطلاق تتعلق بهذا الدرس. وضعية الانطلاق تقول: يعتقد البعض أن قرابة من رسول الله صلى الله عليه وسلم تنفع يوم القيامة. ما رأيك في ذلك؟ لأن كل واحد سيكون له رأي خاص بهذا الأمر، فهنالك من سيقول على أن أقارب رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدخلون الجنة، وهنالك من سيقول على أن أقاربه ممكن أن يدخلوا الجنة ويمكن أن لا يدخلوها. وهذا ما سنجيب عنه إن شاء الله ونتأكد منه خلال تدبيرنا لهذا الدرس. إذن كما قلت، العنوان هو إنذار الرسول صلى الله عليه وسلم عشيرته. إذن أهداف هذا الدرس كما تعلمون: الهدف الأول هو أن يتمكن التلميذ من التعرف على أن النبي صلى الله عليه وسلم بدأ دعوته بإنذار عشيرته. ثم الهدف الثاني أن يتعلم كيف يقي نفسه وأهله من غضب الله عز وجل. لأن هذان هما الهدفان اللذان سيبنى عليهما هذا الدرس. لأن الهدف الأول هو التعرف على أن النبي صلى الله عليه وسلم بدأ دعوته بإنذار عشيرته. ثم الهدف الثاني هو أن يتعرف التلميذ على كيف يقي نفسه وأهله من غضب الله يوم القيامة. إذن أولا نص الانطلاق. لدينا آيات قرآنية كريمة من سورة المدثر، ثم لدينا حديث نبوي شريف. إذن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية: وأنذر عشيرتك الأقربين، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا فاجتمعوا، فعم وخص فقال: يا بني كعب بن لؤي أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني مرة بن كعب أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني عبد شمس أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني عبد مناف أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني هاشم أنقذوا أنفسكم من النار، يا فاطمة أنقذي نفسك من النار، فإني لا أملك لكم من الله شيئا غير أن لكم رحما سأبلها ببلابلها. إذن أولا نقف على الكلمات التي يجب أن نشرحها. لدينا وأنذر عشيرتك الأقربين. إذن وكذلك هنا في عنوان الدرس الإنذار. والإنذار أن أنذر، أي أن أعلم بخبر سيء، والتبشير هو ضد الإنذار. إذن الإنذار الإبشار، أبشر ضدها أنذر. أنذر عشيرتك أي أنذرهم على أن هنالك شيء سيء سيقع لهم إن لم يلتزموا بما سيمليه عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم لدينا الكلمة الثانية عشيرتك. إذن عشيرتك، إذن هنا أنذر عشيرتك الأقربين. عشيرة يقصد بها الأهل والأقارب، الأهل والأقارب. ثم لدينا كما ترون بني كعب بن لؤي، مرة بن كعب. إذن هؤلاء كلهم أجداد رسول الله صلى الله عليه وسلم: عبد الشمس، عبد مناف، بني هاشم، إذن هاشم إلى غير ذلك. إذن هؤلاء الذين ينحدرون من هؤلاء الأجداد هم أهل وعشيرة وأقارب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يناديهم جميعا حتى وصل إلى ابنته التي هي بضع منه وهي فاطمة، فقال لها: أنقذي نفسك من النار، فإني لا أملك لكم من الله شيئا
غير أن لكم رحما سأبلها ببلابلها. إذا سأبلها أي سأصلها. إذا هذه الرحم سيصلها رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا لن يتوانى عن ذلك لأن الله عز وجل أمره بذلك. إذا نجيب عن بعض الأسئلة بما أمرنا الله النبي صلى الله عليه وسلم. إذا أمره بإنذار عشيرته الأقربين. ما هو دليلنا على ذلك؟ هو الآية القرآنية التالية: وأنذر عشيرتك الأقربين. بماذا أو من ماذا أنذر الرسول صلى الله عليه وسلم عشيرته؟ أنذرهم بأن ينقذوا أنفسهم من النار، بأن أمامهم عذابا من النار يتوجب عليهم أن ينقذوا أنفسهم منه. ثم بما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في نهاية الحديث، أخبر على أنه لن يغني عن هؤلاء من الله شيئا، أقاربه لن يفيدهم بشيء يوم القيامة، بقدر ما أن هنالك رحما في الدنيا يجب عليه أن يصلها وسيصلها على أكمل وجه. إذن ثم هنا ملخص كما ترون: بدأ نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بإنذار أهله وأقاربه بأنهم أمام عذاب أليم إن لم ينقذوا أنفسهم منه، كما سينذر الناس أجمعين بذلك فيما بعد. إذن هذا أول شيء نستشفه من الآيتين والحديث النبوي. ثم لدينا كذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم محمد أهله بالوقاية من العذاب حرصا عليهم، وأنه لن يغني عنهم من الله شيئا يوم القيامة، بل أعمالهم هي التي ستقيهم شر الناس. إذن هنا كذلك النبي يأمر أهله بالوقاية من العذاب، وذلك عن طريق امتثال الأوامر واجتناب النواهي، حرصا عليهم وخوفا عليهم، وأنه لن يغني عنهم يوم القيامة شيئا من الله بقدر ما أن أعمالهم هي التي ستقيهم شر النار. ثم أخيرا بصفتي تلميذا أنحدر من وسط مسلم، يتوجب علي أن أقي نفسي وأهلي من غضب الله، وذلك عن طريق تقديم الموعظة الحسنة والأمر بالمعروف والنصيحة البناءة. شكرا لكم على حسن متابعتكم، وإلى اللقاء في حلقة مقبلة بإذن الله.